فيوم العاشر من المحرم يحيى بن سليم المازني يقول عكس اسمي بديت وعكس يحيى الموت. عكس اسمي بديت وعكس يحيى الموت، وصحت يحيى اللي يعيش بموته صوت الدم. ابوي اسمه سليم ونيت مثل الصيد، شجاع وما قبلت بدور يتحجب. ترى الهيهات صوتي يدلب العشاق، وعرفت الواجب بلبيك نتحزم. طحت يم ناس كلها تفرفح على الموت، وما شفت اللي يريد من الحياة يغنم. ما بين الطمع والعدل كان حسين، واللي يحب العدل لحسين يتقدم. طحت يم ناس، طحت يم ناس كلها تفرفح على الموت، وما شفت اللي يريد من الحياة يغنم. ما بين الطمع والعدل كان حسين، واللي يحب العدل لحسين يتقدم. والرد سالم ملطخ بدم مظلوم، بمال الماخذ حسباله يتنعم. اش ما تغمض عيون الظالم نمر بيه، حتى اش ما حلم بالنصر يتوهم. العايش على الدم الدم جبيله يصير. الله. العايش على الدم الدم جبيله يصير، ويم هذا الجبيل الطاغي يتندم. الغدر ما بي نصر والذم يجتف السيف، السيوف تنشرب باب القصر تنذم. طغوا وسيوفهم ما لبداها قراب، والفجار يدرب روحه ما يسلم. طغوا وسيوفهم ما لبداها قراب، والفجار يدرب روحه ما يسلم. وشفت لو موت ثار بعهدة المحصوم، وعرفت اللي ينجرح ما راح يتألم. حد الرقبة كان ابشط قبال السيف. الله الله. ورقبتي كانت على السيف تتهجم. نعم. حد الرقبة كان ابشط قبال السيف، ورقبتي كانت على السيف تتهجم. ضحية ومبتسم وتراجف الذباح، رغم ما كان هو اللي يحز يتبسم. ضحية ومبتسم وتراجف الذباح، والمفروض كان اللي يحز يتبسم. اللي يفوز يضيع نصره بضحكة الخسران. الله. إذا شاف الخسر للفوز ما مهتم. اللي يفوز يضيع نصره بضحكة الخسران. إذا شاف الخسر للفوز ما مهتم. الله يسلمكم. اللي يفوز يضيع نصره بضحكة الخسران، إذا شاف الخسر للفوز ما مهتم. خسرنا المعركة وخسروا شرفهم غاد. اللي يخسر على الشرف بالشرف يتوسم. خسرنا المعركة وخسروا شرفهم غاد. اللي يخسر على الشرف بالشرف يتوسم. ترسنا الطف مواقف للي يريد يثور. نعم. هنا خيمة ستر وقصور تتهدم. الله. هنا حتى التراب انتصر تربة يصير. علي حل السجود المنة نتيمم. هنا حتى التراب الله. هنا حتى التراب انتصر تربة يصير. علي حل السجود المنة نتيمم. لذلك من طحت ظل يطلق التاريخ. لذلك من طحت ظل يطلق التاريخ. وعرفت المال موقف دوره يتحجم. وقلت عكس اسمه ابدي، وعكس يحيى الموت، وصحت يحيى اللي يعيش بموته صوت الدب. وانتم سامعين؟ كل شاطر انزل لك الله. احسنت بشار، مبدع مبدع والله مبدع. لا، امكانية الشاعر. يعني هو قال لك انا ما لقيت مصدر للصحابي يعني. هسه بعض المواضيع اكو دسمة، مواضيع منين ما تتناولها تحصل كتاب. يقول لك ما داري. يعني هو هاي القصيدة بناء على اسمه. الله يحفظك. كم بيت القصيدة؟ يزن 20 مو؟ بناء على اسمه واسمه. هنا شغل فنيته الشعرية. مبدع. شهادة احتسبها. الله يحفظك. انا قاصر امامك والله شاهد. الله يحفظك. كبير وشاطر. الله.